أهلا بكم يا أصحابي في قناة زيزي فاميلي with تومي كيدز. النهاردة هنتعلم مع بعض أسماء بعض الطيور. صقر صقر صقر. بومة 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 بومة. غراب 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 غراب. نعيمة نعيمة نعيمة. بطة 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 بطة. حميمة حميمة حمامة. ديك رومي ديك رومي. ديك رومي ديك رومي. وبكده نكون شاركنا معاكم بعض أسامي الطيور. باي باي.